ليش اللي نحسن لهم يسيئونا؟ طبعا هو بالقرآن يقول: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ بينما العرب شو يقولون؟ اتقي شر من أحسنت إليه. أقدر أحسن لك ما تسيء لي؟ إي أقدر. شلون؟ كل عطاء هو هذا قانون العطاء، كل عطاء تترجى من عنده يعود لك، راح يعود لك إساءة. يعني أنا قدمت فرد شيء الصلاح، بس بداخلي ولو مقدار شعره إنه يجي يوم يردها إلي، راح يسيء لي. بس إذا فهمت قانون العطاء وانطيت عطاء من أجل العطاء، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، حتى شكرا ما نريد، ما راح تسيء بل تحسن.